السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى تكونوا احوالكم كامله طيبه ان شاء الله. اليوم جيتكم بسبوسه سهله اكسبريس دغيا كتوجد بمكونات جد بسيطه والمذاق رائع جدا. بالنسبه للمقادير غنحتاجو 3 ديال البيضات بدرجه حراره الغرفه، غنحتاجو كاس ديال سنيده، وغنحتاجو 2 ساشيات ديال الفاني، غادي نحتاجو كاس ديال الزيت النباتيه، غادي نحتاجو كاس ديال الحليب. بالنسبه للحليب والفاني تقدروا تعوضوهم بكاس ديال دانون ديال الفاني وواحد الساشي ديال الفاني. هنا غادي نزيدو الحليب، من بعد غادي نزيدو 2 معالق ديال الكاكاو المر، وتقدروا تستعملوا حتى 2 ساشيات ديال الكاكاو. من بعد غادي نضيفوا كاس ونص ديال السميده ديال الحرشه، السميده رقيقه. هنا غادي نضيفوا المكونات كامله على بعضها، عاد من بعد غادي نطحنوا. تقدروا تضيفوا هادشي كامل في الكاس ديال مولينيكس، ومن بعد تميكسيو كلشي في مره. من بعد غادي نضيفوا 2 ديال الخمارات، وغادي نخلطوا هادشي كامل كيف كتشوفوا معايا. هنا راني موجده عندنا اللاطه دهنها بزويته ورشها بالسميده. بالنسبه للسميده هنا الا ما بغيتوهاش تبان لكم في اللاطه ما غاديش تحمر لينا بحال الفران، حنا نديروها غير في الكسكاس. تقدروا تخلطوا داك السميده تخلطوها مع الكاكاو تتولي لكم قهويه، عاد تقدروا ترشوا بها اللاطه ديالكم. هذا هو الخليط اللي كنتحصلوا عليه من بعد ما طحناه. ها اللاطه ديالي من بعد ما دهنتها ورشيتها، غادي نخوي الخليط في اللاطه ديالي. وهنا راه البرمه ديالي فيها الماء سخون صافي راه غلا. غادي نحط هاد اللاطه هادي عندي قدها قد الكسكاس. تقدروا تستعملوا اي لاطه عندكم نتومايا على حسب الكسكاس ديالكم. صافي نحط اللاطه ديالي في الكسكاس كيف كتشوفوا، وغادي نديرها كطيب ليا على درجه حراره، عفوا على درجه على نار متوسطه. والكسكاس هنايا كيف كتشوفوا راه البرمه صافي راه سخنات ليا، سخن الماء اللي فيها. انا غادي ندير داك الكسكاس فوق البرمه، وغادي نغطيه بواحد السربيته، وندير واحد الطبس اللي يكون مفتح شويه ما يكونش غارق من الوسط. صافي هنا من بعد ما دازت 40 دقيقه كتكونوا ضامنين انها طابت في 40 دقيقه. ما ديروش قل حسن 40، من 35 حتى ل 40. صافي هنا من بعد ما دازت هاد البسبوسه ديالي كيفاش كتجي مفشفشه ومنفوخه على مزينتها، كتجي زويونه صراحه، حتى المذاق كيجي رائع. صافي هنا راه طابت ليا حتى كطيب لي. من بعد كندوزو نوجدو السيرو اللي فيه كاس ديال الحليب مع 24 قطعه ديال الشكلاط. الحليب هنا كنكونوا صافي درناه في البوطه حتى كيسخن لينا مزيان، كيوصل لدرجه حراره ديال الغليان. كنحيدو من فوق البوطه وكنضيفوا داك الشكلاط حتى كيذوب لينا مزيان مزيان. من بعد كنبداو نسقيو ديك البسبوسه، كنخويو واحد القدر ديال لاصوص ديالنا، وكنبقاو نتكو البسبوسه ديالنا بعود الشواء باش كنضمنوا ان ديك البسبوسه تشربات كامله. وكنضيفوا المقدار الثاني. المهم حتى كتشرب لينا ديك البسبوسه مزيان. كنحاولوا نخشيو داك عود الشواء بين اللاطه ديالنا وبين البسبوسه باش يدخل لينا من الجناب ويهبط لينا داك السيرو، نضمنوا انه هبط لينا لتحت بهاد الطريقه هذه كيف كتشوفوا. صافي حتى كيسالي لنا داك السيرو كامل، وكنخليوها حتى كتشرب على خاطرها وتبرد على خاطرها. وبالنسبه للتزيين راه كيبقى اختياري، كيبقى اختياري كيف قلت لكم. هذه هي البسبوسه ديالي، نتمنى تعجبكم وتجربوها ان شاء الله. تلقى استحسان ديالكم. وبسلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله.